ريما، حبيت نسقسيك، شحال دير هذه الحجره؟ بعد هواري بعد، كنت تعرف هاد الحجرة شحال دير؟ هذه ماهيش حجره، هذه راهي diamant، كاين حبه وحده في العالم. diamant، حجره، المهم حجره. راني نهضر sérieux، جابوها من الانجليز ترانزيت عندنا في الجزائر parce que راح يكسبوزيوها في ال musée تاع الطاليان، وحنا مسؤولين عليها، la sécurité تاعها bien sûr. brigade 73، هذه minimum 200 مليار، وما طاوناش الطالعه، capable تكون كاش 250 ولا 300. 200 مليار، درا شحال تجيب لي من ساندويتش؟ شحال تجيب لي من دجاجه؟ ساندويتش ولا دجاجه؟ ما خممتش تشري كاش 1000 restaurant؟ السلام عليكم. وعليكم السلام. شكون demanda بيتزا؟ واري. معليش، انا دومونديتها. ولا انت تحصلي فيه. هيا شكون اللي demanda بيتزا خاوة؟ واحد ما demanda، هكذا. ايه خويا، ربي يعاونك، واحد ما demanda بيتزا. دبروا لي. اصبر اصبر شريكي. هو اللي دومونداها، راني sûre. شريكي، حبيت نسقسيك، حسابها شحال؟ 150 و50 تاع transport، 200 mille. ها يا l'équipe، نديرو كاع شوية شوية و انت هكذا دائما ديرها فينا. شوية شوية باش تاكلها وحدك. ريحتها راهي شهية بحينك. خلص خلص. عندك دراهم؟ صاحبي، نشقى لل chambre نجيب لك الصرف اللي راه عندي ونجي. نبقى فيك. صح. ما تبقاش. دائما هكذا، راح يشوف دراهمهم في البيرو. راني جيعان، راني ميت بالجوع. ليبا ما لقيتش، الشاف دالي كاع الصرف. انتوما دائما هكذا باش انا نخلص وانا هواري. وانتم عتي علينا دار، شوفي ما هواري، دراهمك. ريما، والله ما لقيت الصرف اللي في ال chambre، la prochaine fois والله غير عليا. الخطرة الجاية حنا خلصوا. 500 500 و 500، وراه سيد. غير هنا سير. غير منا، فهم كيفاش، المرة الجاية. ما تاكلهاش وحدك. les jeunes. بيتزا. ال diamant، les jeunes، ما كاشو. يا عمي مصرف، يا عمي، يا عمي. في خبر عاجل، حدثت هزة أرضية تبلغ شدتها 3.8 على سلم ريشتر تاركة رعبا كبيرا في أوساط العائلات الجزائرية، ولم تخلف هذه الهزة بحمد الله أي خسائر بشرية ولا مادية. واش l'équipe، ça va؟ اسمعوا، اليوم راني البازار تاعي، نهار spécial، كومونديت لكم كاع les pizzas، رايحين ناكلوا نشبعوا اليوم. ما نبدا. بيتزا؟ بيتزا، l'anniversaire تاعي، شغل déjà وراهم déjà بيتزا، مش كاوش ما كريدوهم. انس. بيتزا. انت دومونديت بيتزا؟ اه، l'anniversaire تاعي خصكم. واش بيك؟ بركة تقول لي مين كومونديت بيتزا؟ بيتزاريا خو. اما بيتزاريا. شلغومي شلغومي، اش بيك؟ بركة. خلاص واري، خلاص، نوض نوض. c'est bon هواري. جبت لنا هضره، جبت لنا هضره. صاي هواري. ما كاش قصدهم. اش بيك؟ اش بيك؟ البيتزا تاعك قامت لنا 200 مليار. 250. بصح l'anniversaire تاعي اليوم. 250 مليار l'anniversaire تاعك. كسروا. بقدر نخلطو شغل فرويتي، انيس الفرويتي. وما جاش livreur. السلام عليكم. أنا خلص الدين اللي بيني وبينك، تهنى. الخطرة الجاية عرف مع من راك تلعب. طيب؟ OK. أرواح. أنا متحقق في واحد ال cas كبيرة. عيت بزاف، المشاكل كثروا عليا. قلت لك أني متحقق، كنعيط لك أرواح. هي راه بينات التليفون. زعما هذه شحال قد تجيب لنا؟ هذه حتى نشوف spécialiste شحال دير. خلينا ندبر راسي. ولعب بعيد روح. كيفاش داير؟ طويل وضعيف سمر ولابس كيما حبيبنا. Voilà عرفتو، راك حسيتو داير زبله، شميتها يا اخي. ماشي غير زبله، او دار كارثه. وين راه؟ جا صباح دار livraison يا خو، راح غلق تليفونو، ما تشوف خلاني حاصل كاع في الخدمه، ما فهمت والو. تعرفوني سكن؟ سكن في القصبه. ها؟ في القصبه، في القصبه. عطينا تشو l'adresse. هيا لا تقولي معاي. يرحم باباكم l'équipe، الا لقيتوه بعتوه راني غارق. يرحم باباك تاتاني. كي تلاقاو به يليفريها بسكاتي، l'essentiel السلعه اللي تبقى لك عيط لي انا نليفريها لك. بوجي وين؟ راك رايح؟ لا لا غير صوتي. اوه انا اللي راح نصوتي، ديتنا 200 مليار و200 الف تاع البيتزا حاره وغاليه، و diamant وراه. واري هدي هدي، هذا اللي ماشي غير حتى عصروا اليوم. اليوم نعصرك، اللي بغى الدم يقدم، سمعتني؟ غادي نشبعك بيتزا. امشي معايا، امشي معايا، امشي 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 معايا. الهريسه. وين راه diamant؟ Non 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 non، ما راهيش عندي. على بالنا ما راهيش عندك، فوينا كاع الدار وما لقينا والو، مالا وين حطيتها؟ ما على باليش. وين راك مخبيها؟ ما رانيش مخبيها. انطق. من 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 تا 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 واش راه démarrer؟ رياح. شكون قال لك نوض رياح؟ انت قلت لي démarrer. لمن عطيتها؟ عطيتها المعلم تاعي. المعلم تاع البيتزاريا؟ لا، المعلم تاعي تاع ال parkour. Parkour؟ شنو الخلط هذا؟ وش الخلط؟ ريما. معلم تاع ال parkour c'est une discipline، نقزو من سطح لسطح هكذا. ال parkour راكي الزواوج، بصح بني ادم. بني ادم زواوج يطيروا. المهم بصح فهمني، انا ما فهمتش، انا دخلت ما خفت، ما قلت راك في la brigade لهنا، قلت الناس راهم يشوفوا فيك تسرق diamant باش تعطيها للمعلم تاعك. كي دخلت انا بغيت نمد لكم بيتزا، كنت حاسبها ديكور وتسوى واحد 500,000 ولا مليون، وكان يسالي دراهم المعلم تاعي، بغيت نمدها له باه يسمح لي في الدراهم اللي راهم يسالهم لي. على بالك شحال دير؟ على بالك ولا ما على بالكش؟ ما على باليش. 200 مليار دينار ولا اورو؟ ساندويتش. 200 مليار. تحبوا تعرفوا كيفاش تحكموه؟ عطوني الخريطة، غادي نوريكم ال plan تاع حومة تاعنا بعد تعرفوا وين راه. منيح، هيا امشي معنا. هيا. هاي à bas là، ورينا طريق. سمعوني مليح، كاين الريبوتا وكاين زوج عيون. جماعتي ترينو parkour. Parkour تعرفوه هو l'art de déplacement، بلي نقزوا من حيط وحيوط. شوف باتحكموا صاحبنا يروح من جهة عمي مختار عند الحفره. انت normalement تكون هنايا وانتايا تكون هنا على خاطرش. كيفاه؟ الله يبارك، على خاطرش تكون هنايا باه يشوفوك. انا نكون عند عمي مختار اللي قال 100 صفر نصفر زوج تصفيرات اللي تعرفوا باللي جماعتي راهم تماك. وكون ما تسمعوش باللي تصفيرات غادي تسمعوا واحد العياط تاع واحد من الهيه، على خاطر ذاك العياط اللي يمد لهم ال signal باه ينقزوا ذاك الحيط ويروحوا من الهيه. هذاك هو ال parcours اللي رانا نديرو فيه تماك. واش تقول شاف؟ تما انت تسرق مع الديب وتبكي مع الراعي. المهم كي تروح تما وتاسيري بلي diamant تما، بعث لنا SMS نجو حنايا. باه نبعث لك SMS اللي نضمن روحي واللي جماعتي اللي ملهيه اللي قلت هذا السيد راه هنايا، اللي مني سينياليهم انا نروح ومن بعد نحكموني ولا انا نسلم روحي، راح ديروا لي problème مع صحابي. يا ودي ما كان problème ما والو، مع American way هنايا ما à bas là. راك مع les hommes، ما تكسرش راسك، نديرو فيك ثقه. C'est bon. هاي. C'est bon. هاي. تقدر تساهل. تربح، هاي goodbye صوب. الله يغبر ليه. دركا. احمد. ظننتي عقب الروان بهذول، انت ما علموش صوتي في امريكا. تحرك تحرك، مثل مثل مثل، يلا. جري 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 جري. واش صرا؟ طرف بيتزا بحبة diamant يا اخي تسرقونا. نهضر معاك كونغورو. من يهضر معاك تحسهم ترى هاد العباد. يوري. انا تلميذك شاف. هيا ramassage جيبوهم. تقم روحك ما تهضر.